مصارعة دامية. احنا نربيو الكباش ملي كانوا جدودنا وهم علينا وقعدت فينا للدراري الصغار راك تشوف. جماهير غفيرة. شريو كيفاش ب40 ب50 مليون يخسر نبيعه ب 6 ملايين ب 7 ملايين. القمار في ال terrain. احنا نلعبوا على ال championnat، ما نلعبوش على الدراهم ولا حاجة. قوانين خاصة في عالم البقاء فيه للأقوى. يحوس على تستوستيرون، يحوس على les hormones، ils ont l'habitude d'utiliser ça. كيما نرقد انا يرقد الكبش تاعي. تقدر تروح تجيبو من الصحراء من la source من بلاصتو. نخيروا الكبش الواعر اللي يربح بيلكور، صالون بي، باب الواد، هادو الكباش اللي يتربوا. انتقادات دينية وحقوقية. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التحريش بين البهائم. صناعة القرون القاتلة في الجزائر.